يا قارئي لا ترجو مني الهمس، لا ترجو الطرق، حسبي أني غاضب والنار أولها غضب. هوية مختصرة. طالبت في الحدود بجواز السفر، منحهم البحر جثثه بلا معالم. انتقام، أدركت أنه ميت، حفرت له قبرا في الذاكرة حتى لا ينهشه النسيان المصعوب. كفنته بجرحها الغائر، فتحت بابا وعانقت الحياة. بيت العناكب أمامي وليست أمامي، عيونها مجرورة بخيوط هوائية، تشدها بقوة تلتفت حولها كإخطبوط فضائي يعصر فكرها، تنكمش حول نفسها بشكل عدواني، تتنفس أثيرا بعيدا غريبا. أنادي عليها وقد بح صوتي كأنها لا تراني لا تسمعني. يشد الالتواء أكثر، أجر وأجر فيزداد أكثر، يلفظها عني بعيدا وهي بجانبي. أصرخ أصرخ دع عنك ابنتي. الفضيلة انسحبت الفضيلة تحتمي ببعض جذور البيت القديم بعد أن طردتها القصور والملاهي والشوارع. لم تجد إلى ذلك الفقير لتسكن بيته، شاركته الفرح البسيط والحزن النبيل، افترش لها القناعة والتحفت برضاه. كان غريبين وسط غابة الرديلة، إلا أنهما استطاع الصمود. شاعرة ظل يحاصرني يصرخ أنت مهووسة بحسه، أجيب أنا له عروس. زفتها النجوم اللامعة، يقمعني يبعثر أوراقي يكسر قلمي. سنوات مرت وأنا ألتهب فوق صفيح صاخن، عزمي يزحف ملتويا على ذات الصراط. لما يأس قال لن أمزق عباءة عنادك حتى لا يدثرها جلباب القصيد. الحق كنت أسترد الحصار لأنجب في مخاضه أشعاري. استكانة لطالما استكانت لصراخه، ألف صمتها وألفت ضجيجة، فتحت جعبة عمرها لتلقي قصفة، أوكار سمعها لتستوطن شتائمة، ظهرها لتلقي غدرة، أعضاؤها صارت جذوعا قابلة للاستشهاد. لم تفترق عنه رغم الخراب والدمار. خرجت ذات يوم في اتجاه ركن هادئ، فصارت تعج بأورام سرطانية. عانس حاضرة تتكون فساتينها جواهرها حقائبها في خزانة السنين، تنظفهم كل يوم فيرسو عليهم الغبار. تنتظر أن يطرق بابها هائم عاشق طالبا يدها في الحلال. آتي من زمن الانفلات، في ليلة لقمر فيها رأته كهلا محملا بالهدايا والنذور. يزين معصم أختها الصغرى، كست المرارة وجهها، نسجت من خيوط الانتظار كفنا، لفته على كل مدخراتها وأهدته لأختها. دفنت قلبها في فم اليأس وألقت بنفسها خارج الانتظار. مراهق كأنه سنديانة أملتها الريح، يضمر الاستهتار والاستهزاء. التحدي يفور داخله وبنطاله، يكاد يسقط من فوق خصره، يكاد ينتهي صبره ويتأفف أمام فم يكيل له الأوامر والنصائح. يبدي إذعانه، يدخل غرفته، تهدر الموسيقى الصاخبة، يراقص الشيطان رافعا راية العصيان. أبيات كتب عن الدنيا، قرأ ما كتب غير أنه لم يرضى عنه، ما زالت ناقصة، رددها في نفسه. أخذ القلم، شطب سطورا، أضاف حروفا، زلزل أحاسيسا، فتناثرت على الورق كلمات باكية شاكية ضاحكة ساخرة وديعة متمردة. نظر إليها وأنشد، أضمتني الدنيا فلما جئتها مستسقيا
أمطرت علي مصائبا. آخر واحدة، انتفاضة. قامت بعد موت، بعثت وفي جعبتها انكسارات، ملامحها تحمل أثار الطعنات، على سريرها ثلج يذوب خيامة، تعكفت على قدمها العرجاء، مزقت قلبها وألقت به خارج الحياة. شكرا جزيلا.